عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ابو علي، حياك الله اخوي، اهلا وسهلا، تفضل استريح. اهلا وسهلا، يا مرحبا، الله بالخير. الله بالخير والعافيه. يا اهلا وسهلا ابو علي، يا الله. ابو علي، يمتى تطلع ان شاء الله اخويا؟ يلا ان شاء الله اليوم متوكل. من شاي ان شاء الله، ها، طريق الامام الحسين بالاربعينيه. يا علي خويا، ما دام انت زاير وراح تمشي بطريق الحسين، عندي كم نصيحة اذا تسمح. تشرف. طريق حسين جنة مشي بجد اخلاق، واخشع لو مشيت من اي غلط احذر، نظرتك سافرة لا تطلع من العين، خلها محجبة يحبك حسين اكثر، اعتبر كل زاير اختك، صير حام اعراض، ابو فاضل يحسبك كافل الخدر. مو بس الملابس، رتب الافعال، ايش تفيدك كشخة حلوة وفعلك مغبر، وجنطتك عالظهر يوم الحساب تصير، تخيل على اعمال البيها من تؤجر. تأخر بالمشي الحسين ابد ما يضوج، بس عن الصلاة يضوج اللي يتأخر. من تجهب معزب حسه هو الضيف، اخذ دوره ويبين ياهو ما قصر. اقنع، والقناعة تميز الانسان، وامشي بخطوة خير ودوس راس الشر. خذوا زينتكم عند المساجد خير، وللحضرة قبل ما تدخل تعطر، ترى مو عن عبط جد الحسين يقول النظافة من الإيمان بكلمة توزر. احيوا أمرنا جعفر الصادق قال، وإحياء الأمر معروف مو منكر، بتصرف لا تشوه سمعة أهل البيت، لأن لدنان زل يريد على العنبر. عظمها الشعائر لا تسيء بيوم، وحبيب المخلص يسجلك بالدفتر. لا تلجم حسين البي ترى مكفيه، آداب الزيارة تضمده وأكثر، الخطوط الحمرة كلهن بالحسين تصير، ترى مو بس عزاء يصير خط أحمر، ترى مو بس عزاء يصير خط أحمر.